السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي القناة من جديد. اليوم غادي نتكلموا على واحد الأنبوب اللي كيتشم على حساب الناس اللي عندهم الرواح او النيوف ديالهم كيتسدوا ولا كيحسوا بالكحة. هاد الأنبوب هذا اللي الاسم ديالو هو نازوليبر انالاتور نازال. هذا أنبوب كيتشم على حساب النيف كما قلنا، النيف اللي كيكون مسدود بالرواح والكحه او لا بالحساسيه، سواء الحساسيه سواء الكحه والرواح سواء ضيق التنفس. هذا الانبوب هذا كيحتوي على زيوت اساسيه، مستخلصات زيوت اساسيه ديال الاعشاب اللي هي الخاصيه ديالها هي معروفه بالاعشاب الطب القديم ديال ايروفيدا. هذا الانبوب هذا فيه 0.5 ايميل وثمن البيع ديالو في الصيدليات هو 12 درهم. هذا المنتج هذا متوفر فقط في الصيدليات، يعني ما غتلقاوش في بلاصه اخرى. نازوليبر انالاتور بور نازال، ثمن البيع ديالو هو 12 درهم. طريقه الاستخدام ديالو هو كنشمو الانبوب مباشره عن طريق الانف 3 المرات حتى 4 المرات في النهار. كيحل لنا المشكل ديال الانسداد الانفي، كذلك داك الحكه او داك الهيجان ديال الجيوب الانفيه. كذلك كينقي لنا المسالك التنفسيه من داك كيفاش من دوك الافرازات او داك المخاط اللي كيكون في الجيوب الانفيه، كيحاول ينقي لنا طبيعيا هذاك المشكل وكيقضي لنا على داك المشكل ديال الكحه او السعال الجاف. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال اعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.